عسلامة، أنا ميسم سيدهم، bac sciences سنة، نجحت ب 16.48 ونقرا في lycée مورشكات، مشتركة سنة في عرض باكنا. كيفاش عرفت ليسينا؟ Bon، bien sûr عاملة follow ال page نتاع ليسينا من قبل، معناها شكون مش عامل. حاسيلو لقيتهم هما مهبطين وكل شيء، و par hasard مشيت l'événement في ال troisième année نتاعي، لقيت ليسينا عاملين stand، donc انا مشيت سالت وكل شيء، وحق نتاع ربي عجبني l'offre نتاعهم وكل، قلت why not نجرب معناها وكل، وما ندمتش الحق. بديت في اول عام ب offre diamant، اشتركت فيه، حق كان فيه des supports نتاع cours وكان فيه des exercices اللي هما عاونوني برشا، mais juste حبيت يكون عندي contact direct مع les profs، donc قررت باش نبدل باكنا. في باكنا حق لقيت معناها النجم انا نشارك، نحكي مع البروفيت، يفسروا لي وكل، كانوا les profs معناها à ma disposition، نسالهم، نبعث لهم على الواتساب اي question وكل شيء يجاوبوني. واكيد les profs قبل les séances live هذوكم يبعثوا لنا des séries وكل شيء باش احنا نجموا نخدموهم ونشوفوا شنو les ambiguïtés اللي يعرضونا معناها في ال série هذيك، باش نعرفوا احنا النقائص نتاعنا وين. و bien sûr في les séances live نمشيو نسالوهم وكل، هما ما يبخلوش علينا، يفسرونا بالقدا détaillé وكل شيء. في ال plateforme لقيت des cours، des exercices اللي عاونوني برشا في عملية المراجعه. En fait، durant العام وكل شيء، bien sûr نلقاو des ambiguïtés في des cours، في détail انت ناسيه، donc ندخل لل plateforme نتفرج في les cours، ومعناها ما نقعدش نفلي في الاوراق كيفاش، خاطر هذاك يضيع لي ياسر وقت ياسر وقت. Donc ندخل ال cours، نلقى l'information هذيك، déjà كنت ربحت ياسر وقت، ونستغل الوقت هذاك باش نخدم les exercices وكل. كيما كل تلميذ باك نلقى صعوبات في les cours وكل، donc نمشي لل plateforme، نلقى les cours هذوك مسجلين، نفهم، نتفرج عليهم باش نفهم وكل، وحق عاونوني برشا باش نزيد نتعمق اكثر في ال cours وما نفلتش حتى détail. Bien sûr ما ننساوش ال rôle نتاع المرافقة النفسية اللي هي مدام هاجر، اللي هي عاونتني برشا باش نقعد stable معناها durant l'année. كنت كل ما نلقى difficulté ولا يصير chute moral وكل، نمشي نكلمها، تعاوني في كل وقت. الحق كانت موجودة وباش تخليني معناها stable moralement، واللي هو كان يفكتي برشا على القراية نتاعي. عام الباك كان عام قصير تحسه en même temps طويل في القرايه، بي فيه برشا جو، برشا قرايه، برشا برشا ambiance. Donc bien sûr لقيت برشا des difficultés كيف اي عبد باك معناها الكل، منها في ال période تاع ال bac sport طحت وكل، donc قبل بنهارين وكل، و bien sûr ال moral نتاعي طاح وفازيت وكل. لقيت هوني مدام هاجر اللي هي عاونتني، هزت لي moral بالقدا، اللي هي خلتني نبرفورمي بالقدا في ال bac sport ونجيب 20. الحق ننصح التلامذة بليسينا اكاديمي، خاطر ياسر تعاون في برشا حاجات، في القرايه، في ال moral، في انت ال performance نتاعك، اللي هي تلقى شكون يمن بقدراتك ولا حتى يرفع لك standards نتاعك في القرايه، تلقى شكون يدز معاك، يموتيفيك، معناها ما تلقاش حتى مجال باش انك ترخ معناها وكل، خاطر déjà باش تلقى عباد يعاونوك وكل. Donc الحق نتاع ربي كانت expérience ياسر محلاها، ننصحكم باش انكم حتى نتوما تجربوها وكهو. Période révision مثلا، صحابي كانوا تاعبين ويتنقلوا ياسر في الشموسات وكل شيء، انا كنت مرتاحه، قدامي ال PC نلقى فيه كل شيء، donc هذاك déjà عاوني باش نربح ياسر وقت ونستثمر l'énergie هذيك في القرايه. من اكثر الحاجات اللي عجبوني في المنصة لقيت des profs ياسر معروفين معناها في الباك وكل، اللي هما فادوني ياسر. formation نتاعي، يعاونوني، يجاوبوني على اسئلتي وكل شيء، اللي يعاونوني زاده باش نتميز ونجيب ال moyenne اللي نحب عليها. نصيحتي يا جماعة الباك، ابداو من الاول، ما تستهينوش بالبدايات bien sûr، اقراو à jour، وزاد اهم حاجه، كل ما تحسها قريبه بعدها، كل ما تحسها بعيدة قربها، خاطر باش توصل لمرحلة راك باش تحس اللي الوقت c'est bon ما عادش عندك، or انت مازال عندك وقت ومازال عندك، خاطر كل دقيقة تخسرها في انك تخمم اللي c'est bon راهو الوقت هذاك ما عادش عندك وكل شيء، راهو هذاك باش ي affecter لك على ال performance نتاعك، باش تزيد stresser روحك. Donc be cool وكهو، ان شاء الله ربي معاكم.